السلام عليكم خواتاتي العزازات، اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد، vlog جديد. بنات اللي كانوا شجعوني في الفيديو اللي فات، راني بديت نسوق بوحدي البنات، الحمد لله. والله الا السبب هو هشام، دبر لي واحد السيدة من فيسبوك اللي بغاتني نحط لها النمرة ديالها، ولا حتى نحطها لها في سبيل الله. هذا ماشي اشهار البنات، راه قلت لكم داك النهار هاد القناة هذه راه ماشي ديال الاشهار، فهمتوا؟ هاد القناة بغيت زعما نبقى نشارك معكم غير الفلوغات ديالي، خريجاتي انا والوليدات، مشتريات، المهم شي حاجة اللي تكون هكا عائلية، خاطيها الاشهار. هشام كان غير هكا يطلع في الفيسبوك ولقى واحد النمرة ديال واحد السيدة و كدير هكا، كتعلم البنات، كتخرج معاهم سواء في اللوطو ديالك ولا ولا زعما سواء في اللوطو ديالك ولا في اللوطو ديالها اللي بغيتي. اللوطو ديالها دايرة لها 70 درهم. نحطها quatrième بركي ولا انا دايرة troisième. هو معايا هشام البنات، خوتي وخواتاتي. السلام عليكم، تبارك الله عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ الاخوان اللي كيسولوا على هشام بزاف راه معايا. الله يرحم الوالدين. واحد السيد قال لك ودي توحشناك ياسين، انا شفت ال message ديالك اخويا ياسين، الله يرحم الوالدين. انا عارف ديما كتسول فينا، والله يكبر بك. دور عندك الا الله يرحم الوالدين. السلام عليكم الخوت، تبارك الله عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الله يسول فينا، الله يكثر خيره والله يرحم الوالدين، الله يحفظ لكم وليداتكم اخوتي. ايوا هادشي اللي عطاه الله. كما قلت لكم خواتاتي اللي بغات تتعلم، راه شحال وحده قالت لي ودي راه ما زعمتش وكلش، باش ندير quatrième، خلينا غير ساهتين زعما ونشوفوا مع البنات ديالنا. quatrième وساهتين مع ما تغبنيهاش مسكينه، اللوطو حتى هي راه موجود. قالت لي راه 70 درهم باش كدير شي واحد الا بغى يخرج بالطوموبيل ديالو، غير بلاتي، و 100 درهم هشام بالطوموبيل ديالها. قالت لك اودي هاد السيدة هادي، قالت لك الا كانت بلوطو ديالها 12000، ولا عندك انت اللوطو 70 درهم وتجي عندك حتى للدار ب 70 درهم، عندك للدار واه، و50 درهم باللوطو ديالك انت تمشي عندها، تمشي بحال نقولوا مثلا باللوطو ديالك اللي عندها 50 درهم تحسب الساعة. ولكن واحد السيدة يعني اللي حريفيه في السوق، يعني راه déjà عندها auto-école، جوج مرات خرجت معاها ولا لا، بجوج مرات قلعت لي ديك الخلعة، راه داتها كي تقولي انتم راه داتها للشارع، داتها قالت لي دخلي للشارع. انا قلتها لها خوتي، قلت لهم اودي انا، قلت انا ما غاديش نفعك، ديري troisième هنايا باش ما قلت انا ما غاديش نفعك، قلت انا غادي نتعصب، غادي نزكي، ما غادي تستافدي حتى بشي حاجة. راه ما خص شي وحده اللي تكون يعني شي opérateur اللي تكون مريقله. شو رجالنا يعلمونا ماشي ما يعلموناش، ولكن ما عندهمش les techniques باش يوصلوا لك ال message. انا كنعلمها السوق ديالي، انا السوق ديالي كما تقول اخوتي انايا ما كيكونش عندهم الخاطر. السوق ديالي ما غاديش نعلمها السوق ديالي، انا خصها هي تعلم السوق ديالها. ايوا هذاك جينا خارجين درك ضاربين واحد الدويره، الدراري مع كانوا عطله، قال لك اودي دينا يمشيو يلعبوا في ذاك اللعب ديال مشت مرجان، صافي ديكراتي deuxième ديال. ايوا جينا خارجين مع الباب، والله كنت غادي نسوق مع هذه مده ما سوقتش لوطو، راه غير عندها، انا ما كنسوقش، انا كنمشي للخدمة بموبيلات. ايوا قلت واش تسوقي؟ قالت كوا، قلت لها يلاه توكلي على الله. خصها غير واش هي، خصها المداومة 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 حتى تشد ان شاء الله، تشد الامور مضبوطة. الزعامه هي كلشي اخوتي. وتبارك الله عليكم، كي راكم دايرين؟ كي دايرين مع شي برد وجده راها باردة، اللهم لك الحمد. خصنا غير الشتا ان شاء الله، ربي يكرمنا ان شاء الله، ربي يكرمنا يا امين، الله يرحمنا برحمته. على وجه هذوك الصبايا الصغار، على وجه هذوك الوليدات الصغار ودوك الشوابن عندك يا عبد الحفاظ، على وجه هذوك الوليدات الصغار، على وجه الشوابن ان شاء الله ربي يرحمنا. حتى هذاك الدواب وداك الشيء راه مساكن كيمشيو ياكلوا. ما نعرفش نهضر انا، راني كنقول انت كملي ما عندك، انا راني كنقول وانت كملي، هادشي اللي كاين. ايوا خوتي داك الانترنت، داك اليوتيوب تقول دعاو علينا الله يستر يحفظ، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما هاد المرة جبت انا ويا الموضوع، قلت له ودي والله العظيم ما بقى عندي الخاطر ديال داك الشيء. ما حنايا دوك شوف اخوتي باش نجيكم صراحة، عزيز على عباد الله، انا عارف شي اللي كاين، راه كلشي راه باين، les commentaires راهم كيما تقول اخوتي. ما كنبغيش نتادى بشي كلمة، انا قلت لكم ديك المرة انا هكذا داير، هادشي اللي عطا الله هكذا. الحمد لله ما حناش نسرسقوا الله بهاد، الحمد لله كيدعمونا وكي ماشي غير باش نفهم بعض الناس بلي انا الرزق ديال الباب ديالي، الرزق ديالي فتحوا لي الله ماشي باليوتيوب. راه عندي الخدمة ديالي اخوتي، وعندي المهنة ديالي، وعندي الحرفة ديالي، خدام اللهم لك الحمد. هذا قلنا لكم ودي بغينا نزيدوه واحد شوية يعاوننا في دوير الزمان، mais ما لقيناش يعني. يلا دخلي دابا ما تبقاش تبطاي باش. mais. ولكن ما كانش شي حاجة اللي rendement، يعني لا بزاف دورتي لا. مين ما كانش كيما نقولوا المدخول ما كانش، قلت انا ما يعني نزيد نسمع الهضره، ما قادر انني نصبر على، قادر نصبر على les commentaires الزينين ونصبر معاهم، ولكن على الهضرة اللي ماشي زينة ما بحال الخاطر ديالي انا ضيق. هادشي اللي كاين، هذا ما كاين. وهذاك السيدة اللي قالت لي صوري لي، شوف هشام حنا هضرنا على زعزع داك النهار. دوري الزوج. فهمت؟ واحد السيدة والله الا وصاتني شي جوج مرات ولا ثلاثة، من وصلهم جيت داك زعزع راه حنا فتناه دركي. ما يكونش درك، لا ما يكونش. كيكون في الليل. واخا نوريها لها ما بلاتي ان شاء الله، من بلاتي ان شاء الله من نكونوا مولين غادي نصور لك البلاصة ديالو صافي. الله يعمر هذا واحد الوليد راك حب هربي على ما عندك ما ديري بنادم. يلاه هاك حاولي تسقديها دابا، دابا غير فريني ودير ال premier ديالك وقادي على خاطرك. كن صافي راه مزيانه، فهمتي؟ مزيانه صافي، ها هي انا نعطيها خاطرها، الا مزيانه حس براسها مزيانه انا مسافت، انا ما نهضرش معاك. الا حسيتي بها مزيانه دابز معايا بعدا قال لي ما نقول لك لا زيدي ولا نقصي ولا باش تعلم اخوتي، وضروري تعاونوا. يلا تبارك الله عليكم، حنا جبناهم هذاك البلاصة ديال فين كيلعبوا الدراري الصغار، وان شاء الله اللي درناها ان شاء الله راكم معنا. تحياتي لكم كاملين والله الا من القلب واحد التحية كبيرة لانكم كتوقفوا معنا الصراحة. les commentaires ديالكم زعما ما غاديش نتشكى لان القناة راه عاد باقا صغيرة. الناس اللي دخلوا في الاول دخلوا ولكن ما بغاوش يتابوناو معنا، داكشي بالخاطر. اللي بغى ينضم للقناة ديالنا مرحبا والف مرحبا، واللي ما بغاش داكشي خاطركم اخواتاتي وصحاباتي، ومرحبا بكم معنا. غادي نديروا ان شاء الله واحد الدويره هنا يا يوبي كيدز يا هذاك ووريور بارك. مرحبا والف مرحبا، راه جاية مجيت مرجان غادي نصور لكم. واو خوتي من هذا المنبر هذا، من هذه البلاصة هذه كنت درت فيديو عليها وريت باش نجيكم التالي. واو من هذا الفيديو ديال هنايا هو هذا كان قاصني واحد الانسان، واحد الانسان يعني لا اله الا الله محمد رسول الله، دخلني بشي هضره خاوية. واش غادي نقول لك اخويا، الا ما كتاثرش انك كتهز ولادك وتخرج بهم اخويا ديهم غير الجرده، غير شي جريدة وريح معاهم. انا هذا هو المستطاع ديالي، انني ندي ولدي في هذا الاخر. حنا جيتنا ما فيهاش جرادي، انا غادي نجيبهم من هذه البلاصة كنقلع 100 درهم نخسر عليهم مثلا والدنيا هانيه. الا ما اثرتش فيك اصاحبي ما تلومنيش انايا. دوكا كاين شي بشر كيلوموك، لا صاحبي ستر وما ستر، لا واش راك توري الناس الماكلة ما توري. واش غادي نوريك اصاحبي، هذا راه هذا هو اليوتيوب. الا كتفهم في اليوتيوب هذا هو اليوتيوب، انا خصك تبارطاجي داك الشيء. هي في هذاك يوبي كيدز. نخرجوا نوليو علاش؟ قالت لي في هاد البلاصة اللي جاتكم روح خرجتهم انا باش يديروا لاكور برا وباش وسي هشام كي داير؟ لاباس، امورك هانيه؟ هانيه. ديري recto، ديري recto. اشجعوا الناس هشام باش يبدا يدير لكم حتى هو الفيديوهات ديالو، راه كاين عنده المتابعين ديالو. عندي المتابعين الله يكثر خيرهم، الله يعطيكم الخير اخوتي، الله يحفظكم. ايوا شتا هي واش كيما قالت فاطمة تلفتنا باللعب، فتنا مع شي بشر الله يهدينا ويهديهم. اولا بنادم صاحبي يشوف فيك هاد الخانة هادي يقول لك واش غدير ديك الخانة تما، حبه تكون عندك حبه هنا يقول لك اروح اصاحبي داوي راسك، ولا يحداو فيك شي امور بزاف. تجيب ولادك يحوسوا، علاش اخويا تجيب ولادك يحوسوا؟ تديهم ياكلوا في شي restaurant توري بنادم ياكل، علاش توريهم؟ لا هذا هو اللي ديرونجاني باش نجيكم التالي، نجيك صراحة هذا هو اللي ديرونجاني. هذا هو اللي خلاني يعني صافي. انا حسبنيش هكذا في الاول، انا حسبني زعما يعني هذا اليوتيوب وهذا الانترنت حتى غادي الفيديو، والفيديو غادي يتبارطاجا ولا مثلا غادي يكون عندي المشاهدة، كلشي راه خدام، كلشي راه marche. ساعة لا المدخول ما كانش والهضره كاينه، اما كاش اللي يرحمك في هاد الدنيا هادي. لا لا زعما لا اله الا الله. ايوا شجعونا شجعونا لا حدا نطفي الغضب. تبارك الله الناس ديما مشجعينك. انا نشوف اخوتي نجيكم صراحة، انا ما البلاصة شوفوا القناة ديالو كان يدخل واحد ولا زوج. من السيمانة للسيمانه ولا من شهر لشهر كيقول داك بصح التعليق. ملي تدخل عندك شي واحد اللي هو قريب لك خاطرو ضيق. انا قلتها لك، خاطرو قلتها لك ضيق ودينا. بزاف. بصح ملي تدخل عندي شي واحد اللي قريب لي صافي ن déranger، ما بقى لي ما نزيد. انا بنادم قال لي يا صاحبي مالك تورينا في فاك تدي ولدك، مالك تورينا فاك تاكل. مالك اخويا معايا، وش بيني وبينك اخويا، وش بيناتنا الورث ولا هذيك حياتي يا صاحبي، ون partager وندير les vidéos. ولا حنا فينا هاد الخصايل هادو، كنبقاو نكركو على الحاجة لا اله الا الله. هادشي اللي يقول واحد. ايوا نتوما راكم مزيانين، اموركم راه غادية مليح، الله يرحمنا بشي شتيوه. الناس ديال خارج الوطن نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، لاخاطش نتوما يكون عندكم نسبه تاع البرودة يمكن اكثر منا. الاخت ديالي في بلجيك عيطت لها هاد المرة مغريبيا، قالت لي 10 ايام ولا سيمانه وانايا هكذا مع الجو بارد، قالت لي الثلج، وقالت لك سيدي راه تعيا ما دير الشوفاج، ولا ما عندهم عاد الشوفاج في الدار. وحنا رحنا مثبتينها غير لبس مزيان. انا الصباح ندير الشاشيه، وربي يحفظنا كاملين ان شاء الله. ايوا نطلبوا ربي حتى حنايا شي شتيوه وتروي القلوب، تروي الارض، تروي، وحنا محتاجينها الصراحه. تقري عنا حتى هاد الامراض، الناس راه غير مريض. هذا القنت هذا كيعجبهم الدراري الصراحه، هذا كميتها Top. يوبي كيدز. يوبي كيدز، يوبي كيدز كتعجبهم الدراري، وجبناها لهم هنا شوية يبدلوا الجو. ما خرجوا فينا هاد السيمانة مع البرد، وما كان الانسان خدام السيمانة كاملة، ما كانش الوقت باش تديهم شي بلاصة يمشيو حتى هما يفوجوا. حتى الصيف ان شاء الله الا كتب الله، ان شاء الله. الى طول الله العمر ان شاء الله حتى الصيف ونديروا بهم شي دويره ان شاء الله. والله يرزقكم كاملين، حتى اللي ما عندوش ربي ان شاء الله يجيب يعطيه ويغنيه ان شاء الله. خواتاتي وصحاباتي، راه ديما كنصوركم منيو، هاد المرة ما صورتولكمش، بغيت نشارك معكم غير هاد البيتزا هادي. شوفوا سميتها calzone، دايرة 63 درهم، ياك هشام؟ calzone. Calzone، واه. ها هي عامرة ب la dinde، poulet. المهم نتوما كتقولوا قولي فطيره وصافي، ما تبقاش كتكتبي علينا فطيره. فطيره ديال الكفتة. صعبانه هادشي والله العظيم. شهاتك غير تغشيت انت بداك البانين. علاش الحاجة اللي ماشي مزيانه تجي بنينه؟ زوينة خويا، زوينه. كي قال لي عماد، قال لي ماما ياك الخبز صحي؟ قلت له واه. قال لي فرماج صحي؟ قلت له واه. قال لي كفته صحيه؟ قلت له واه. قال لي la salade صحي، وقال لي وعلاش كيقولوا الهمبرجر يقول لك ماشي صحي؟ لا ماشي. هذا هو. المهم الدراري راهم جابوا غير les tacos، هشام جاب جوج ديال les paninis. خلينا هادو شوية صغار، هادو ما عادش يكفيوني انا. المهم غير ما تجيوش من جهتي وصافي، انا ديما كنختار الحاجة اللي تاع الصح. رياضي فطيره. توشيت ما كون جبت بحالها. ناوية. ياك؟ يلا تبارك الله عليك. حنا خرجنا هنايا نضربوا دوره، جاتنا القنطه الصراحه. واش يلعب شي يتفرج. غادي يلا نضربوا دور نحركوا رجلينا، راه هنايا مرجان، نشوفوا الدنيا. نخرج الدنيا كي شوية دايرة. المرجان و تبارك الله الجهة مفوجه هنا. شالوا الفولار. جيت دير لك شي كتاب حسن من التليفون هشام. ما ديش شي كتاب؟ ديك كتاب، واش ما لقيتش كتاب انا ملي خرجت من المدرسة. المهم راه هنايا حله جديدة كما كتشوفوا ما شاء الله. الا كان شي شيكولا ولا كان شي شوية نفيشوا على عباد الله. شوف غادي نديو حبه من هادي. وغادي نزيدو نديو. جيب لي شي cadeau، جيب لي هشام. ما عرفت شي. جيب لي cadeau، كيفاش ما تقيدش شي؟ جيب لي cadeau ديال الشوكولا، كاع الناس كيجيبوا لنساهم. شوف. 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 غادي نقلشك، غادي نجيب أربعة قلشني، ديال الباكيات. بصح الا اقرا يا خا ربك، اقرا اقرا 25000 صافي. مالنا حنايا زعما خسارة فينا. قال لك روحي تشوفي، نشوف اخويا ما فيها باس. شوف دا فيريرو مليح، زوينة البيراميد هذا. شحال؟ هادشي شحال هو؟ ماشي غالية، 15000. صافي هذا ما كان ماشي خسارة فيا. قال لك 15000. لا هادشي لا. اوه هادي مخلطه ها. زوينة، ديري لها 13000. فيها رافايلو دخل عليه ها. مسائل. شوف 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 شوف، هذا 15000. عيشي الحياة. المهم الشيكولا في هاد الوقيته كيدخلوا. حنا متبعين، كاين بعض المتبعين ما بغوش هاد الهضرة هادي، حنا خاطينا هاد الشيء هذا. شيكولا حنا ما قلنا لهم والو ودي، علاش ما خاطر؟ ما فهمتيش المقصود ديالي. قلت كاين عندنا بعض المتتبعين من تدخل معاهم في هادشي كيقول لك اودي هادشي ماشي ديالنا. راه قلت لهم خلينا نفيشوا، راه في الاول قلت لهم خلينا نفيشوا. شو غادي ناخذ؟ حنا كنشوفوا بحالنا بحالكم. غادي ناخذ واحد اربعة من هاد les palettes هادو، صافي. دي زوج ودي هذاك اللي قلت لك cadeau، صافي. مقيده في الحيط تما في عندك. L'électroménager هادي هي البلاصة اللي كتبغوها نتوما. انا راه هشام شرا لي واحد ال Moulinex كي كيقولوا mixeur، وشرا واحد ال hachoir. Hachoir. يا خواتاتي راه فركس لي الكوزينة هاد ما المرة. خلات حتى mixeur، ما خلات حتى شي. كلشي حرقت خطره وحده. شي فريطات. هما تحرقوا بوحدهم ودي انا ما حرقتش. شراهم لي زوينين، حتى غادي نشاركهم معكم ان شاء الله في شي فيديو. يعني هذاك ماشي شهر، راه غادي نشارك معكم مشترك. واش شهر؟ واش انا جايب هذا ما كان. دوك هاد الناس داو علينا بلي حنا واه، لان شوف حنا وعدناهم بلي ديك القناة غادي نبقاو نحطوا فيها غير الفيديوهات ديالنا، ماشي ليش قولي قولي. ماشي ليش شهر. Oui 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 oui. فين نحطوها هيش؟ فين ما حطيناها، المهم. هي براسها قد البيت ديال الدراري. ايوا عيشي الحياة مالك. هادي خصنا غير فين نحطوها. خدم ارضك. ها يجي نهارها. غير حلمي، غير حلمي كلشي. ان شاء الله ان شاء الله. والله الا ما قنطاني من رحمه سيدي ربي، الله سبحانه وتعالى هو الغني، ما يقول لك كن فيكون. تعباش كاع براسك تصبح من اغنى الاغنياء. ايوا. واش نقول؟ ونعم بالله. لا الحمد لله. ارزاق راه. الخطوة درناها، راه ما كناش ناويين هذا. الحمد لله واه. ولكن علاش الناس، بعض الناس ماشي كلشي، ما كيبغوش الخير لواحد اخر؟ كما قلت البعض راه غير غالطين في غير غالطين. لأن كل ما قلت اللهم بارك وما شاء الله على الحاجة ديال الناس، ربي راه كيرزقك احسن منها. يعني غير صفي نيتك والقلب ديالك. خص يكون التعاون، ما يكونش البغض. حنا يعاون واحد مولاها ربي. وحنا غير كنهضروا ولا غير حوايج زعما بساط. راه تبارك الله ما شاء الله قنوات كبيرة واش راهم يبارطاجيو ولا، يعني حنا كنهضروا على داك الناس. يعني من احسن انسان من يتفرج ولا يقول ما شاء الله، يقول تبارك الله، ويدير واحد القلب زوين باش ربي سبحانه وتعالى هو ينعم عليه. واش راك غادي تشوف؟ تاع اللوطو هذه كاع. Les parfums. فيها لا ريحه لا والو، ناشف. الروائح ديال الطوموبيلات. مجهده. زوينة. شمي. زوينة. هذه غير ديالها. بصح واش الدوم ولا غير راك عارفه واحد une fois تحلي السرت نتاع اللوطو هي راه كتخرج. صافي مشات. واكدي لي على هاد العالم ديالنا هذا. ضروري. زوميلي زوميلي زوميلي. ضروري، كحزي ضروري. كحزي عندك كحزي. نزيدو البلاد المغرب يا خويا، في المغرب خلينا producteur. Vive le Maroc. راك باغي تمشي تسافر تخلينا؟ ان شاء الله. هذه لا لا لا، هذا كاع ما تقوليهاش. قلت شي رحنا نحلموا. صافي انت الحلم نحلموا. صحابني راك باغي تمشي شي بلاصة. ماشي ما عليك نمشي شي بلاصة وتخلينا. لكن جيت كنقطع هذه جوج فاليزات مع الوليدات، فهمتي؟ مع الوليدات واه. كما بغيت destination، المهم نكونوا حنا معاك. ما كنتوش بلادنا، حنا حسبناها مراكش. هاي فاطمة باغا تجيب لنا شي سبع ربي. عندك راني باغية ندبر غير داك المقص اللي كيقطعوا فيه الضفار ديال المشوش، ساعة ما لقيتوش هنايا. هذاك الاخت اللي قالت لي على حساب داك مول عنده زعزع البلدي. واه شفتوا هادو الباطيمات اللي يديو للمرجان، حنا جايين من مرجان دركي، شفتوا حنا خارجين بحال اللي غاديين وريهم هذا الجامع هذا باب، غاديين جيت حي النصر. لا مش حي النصر هنا. كي سميتها هنا؟ مش حي النصر، الطريق ديال تاع إسلي. لا هنايا في اتجاه حي النصر هنا. المهم ها هو وادي إسلي، شفتوا الجامع؟ وري لهم هذا الجامع. شنو سميتو؟ حدائق إسلي، شتي فين؟ سميتو عبد الله قنون، مسجد عبد الله قنون، شفتوه؟ ها هو مسجد عبد الله قنون، هذا. وبالضبط بالضبط حدا هذا وادي سلي. ها هو وادي سلي، شفتوه؟ عملية حدائق إسلي. شفتوه هو وادي سلي، ها هو. شفتو من هنايا وادي سلي، ها هو القنطرة. شفتو القنطرة اللي كتدي المرجان اخواتاتي. انا المهم ما عرفتش كيفاش ندير نعاد لكم هاد الجهة. هنايا بالضبط هنا في هاد ال panneau هذا، هنا كيكون هذاك مول الرايب، ماشي الرايب، زعزع البلدي، سميتو انوار. فهمتوا؟ الا تفرجتوا الفيديوهات اللي قبل هنا كنت كنتريني انا، كان يعلمني هشام هنا في هاد la تسمى هادي. ايوا هذا هو اللي كاين اخواتاتي. وراه هذيك السيدة نقولها تجي في الليل مور المغرب راه غتلقاه هنايا، وتبارك الله ما شاء الله عنده الناس ديالو اللي كيجيوه منين ومنين. المهم كيدير داكشي زوين، كيدير فيه الزبيب، القرقاع، اللوز، يدير فيه الشوفان، يدير فيه هذاك le blé، واحد هذاك الاخر داك اللي داير هكا معبز كي كيقولوا له. والله لا المهم زين. المهم زين، واه زين شي. حتى البنه ديال الرايب، البنه ديال الرايب زوين. كيدير فيه البنان، هذاك النهار لقى هشام يديروا فيه حتى الكاكي ويدير فيه. المهم كاين على حسب، قد ما زدت قد ما تزيد تخلص، ولكن هذاك 10 دراهم وقويبسه كبيرة فيه. هذا هو اللي كاين اخوتي، ورحنا شاركناه معكم واحد المرة غير ما انتبهتوش. بانوني زوينة هذه ديال اللوز، هذه ديال الشوكولات. شحال الاثمنه هنا اختي؟ الاثمنه شحال دايرين هنا؟ اللوز عطيني حبه من هذه ندوقها كي دايرة هذه. صافي هادشي اللي كاين. كيديروا حتى les salés هنايا، هما les salés. صافي ندوقو فين ومرة اخرى ان شاء الله. داكشي عندهم زوين ما شاء الله. حنا جينا la canasta، هاد ال pâtisserie اللي دينا منها شي حويجات راه جاية en face la canasta، طريق العونيه. كوليمو هي هنا في هاد الجهة، هي طريق العونيه. تبارك الله عليكم خواتاتي. وطبعا كما قالت لي وحده تبقاي تفكرينا باش نديروا les j'aime، قلت لها حنا كنساو. راني فكرتكم الزوينات ديالي، ديروا لنا بزاف ديال les likes وشي commentaire زوين منكم كتشجيع منكم ليا، والله يطول لي في عمركم. شحال جابوا لنا اختي؟ غير هنايا اول مرة حنا كنجيو هنايا، زعما بغينا غير نبدلو شوية الجو، كنا نقدروا ناكلو غير تما les crêpes، وراه عندهم حتى هذوك الناس اللي كنا عندهم les crêpes. داك قال لك هشام نبدلو شوية l'endroit، عندهم الجلسة زوينة. حنا لقينا حتى البنات هنا جالسين مع بعضياتهم. ها هو شوفوا كما جبنا هادو، ها هما هادي ديال اللوز، هذه 6 دراهم، هذه 3 دراهم ونص، وهذه 6 دراهم. واو ها هما. بحال بحال. شفتوا؟ بغينا نبدلو غير l'endroit وصافي. خوتي معاك كنا مشينا ليه، انا بالعربية جاني تلعب مع البزقو يلعبوا، جاني بحال المدرسة. ماشي الزكا، كانت تما الزكا بزاف. والله الا ما قديتش اخوتي راسي وجعني. وهادي هاد la canasta زوينة الصراحة، زوينة. فوق لتحت. واه فيها الفوق الجليسه ديالها زوينة، فيها هاد الكراسة هكا بهاد الشكل هذا فنيونه. وعندهم واحد خرجه على برا هنايا راه لداخل الزاج، حنا جالسين لداخل باش زعما على حسب البرد، ولكن كاينه واحد الجلسة على برا. زوين عندها ال design ديالها. ما عرفتش واش هادي فيها copyright ولا ما فيهاش. القراقيش. حتى الموسيقى ديال القراقيش اليوم راه ولات فيها copyright. ديك ال pâtisserie اللي قلت لكم عليها هي هذه، سميتها Golden House. ها هي زوينة زوينة، فيها الكاطو. المهم pour l'instant جديد زوين، عطاونا واحد الكعب غزال دقناها واعرة. ما عندهاش حتى 4 شهور. قال لك هشام نشوفها. انا نفوت عليها من هنا على حسب الخدمة. واو. نشوف فيها ريحه pâtisserie الصباح، ريحه الكرواسون. واو الصباح تكون عاطيه الريحة. قلت عماد النهار اللي قلت لك، قلت لعماد قلت لك واحد ال pâtisserie رحلت جديدة ما عرفتش البلاصة ديالها فين عقل. ايه كانت تلفى لك. قلت لعماد راني شايف واحد ال pâtisserie بغيت نشري عليهم بصح فين شفتها الله اعلم، وانا غير كنفوت عليها الصباح. ايوا هذه كتاب اليوم كنشريو عليها. لا c'est bon بزاف. بالنسبة les crêpes غادي نوريكم la canasta. ها انتم يا زيد واحد خوتي. آخر. اوه ولا واحد اخر. شفتوا؟ الله يحفظك. صحة صحة شي حاجة عيط مرحبا. الله يكبر بك اخويا، ميرسي. والله الا ما كان غير ديزاينات. سيدي حنا ما قلنا لهمش، غير بوحدهم. داكشي اللي كاين، داروا لنا داكشي زوين. ديالهم ما باينين ها. وحتى هاد les crêpes كل واحد داروا له الزواق ديالو. ها انتم. اللي شباكيه. انا هو الزواق ديالهم. راكم شفتوا الاثمنه، المهم راني صورت لكم. تبارك الله عليكم كاملين. شفتي النوتيلا ديالي كي دايرة؟ نوتيلا. نقول لهم يسمحوا لنا الا شي واحد فيهم تشهى bien sûr. يعني راه وراه كما كنبغيو دائما نبغيو نشاركوا معكم. شوفوا حنا وهشام، حنا ملي كنا كنهضروا قلنا على حسب les petits déjeuners شي نهار ان شاء الله نجيو نفطروا عندهم. راه كاين عندهم فطور مغربي بلدي، هذا espagnol express، كاين فطور ديال الدراري الصغار. شو المهم اللي بغى شي حاجة ديال الفطورات يجي هنا عاوتاني، راه عندهم داكشي زوين. المهم ال service واعر، الناس اللي ظريفين الصراحة، تبارك الله عليكم. المهم الحمد لله فوتنا نهار زوين وبغينا باش نشاركوا معكم هذا النهار هذا. شكرا لكم بزاف خوتي خواتاتي على تشجيعاتكم وعلى المتابعة ديالكم، الله يخليكم علينا. سي هشام. مرحبا اخوتي، تبارك الله عليكم، نتمنى نكونوا خفاف على قلبكم. هذا ما كان. اخوتي، نتلاقاو فيديو ان شاء الله. الله.